تاع احكم الفهد يا يم inside of you. سبحان الله، سبحان الله. قال لي حاجة داخل فيا، زعما كاع فينا هذه تاع نعاونوا بعضنا البعض. انا في ضيافة عند عائلة حضرميه. هذا السيد لقاني ما يعرفنيش، دخلني ال farm تاعه، راني ناكل في تشينا مجانا يعني. صباح الخير عليكم، اصبحنا واصبح الملك لله. كما تشوفوا راني في البيت. وين رانا رايحين؟ ثاني مغامرة أخرى، ومين؟ من طرف أصحاب المسجد أهل الجود والكرم، يعني ضيفونا ضيافة، مش ضيافة فقط أنه رواحوا عنا، لا يسقسوا علينا واش راكم واش خصكم، رانا هنا نجيبوا لكم، جابوا لنا الأكل حتى لهنايا. ما شاء الله، والله ما شاء الله، الحمد لله اللي ربي لقانا بهم. واش راح نديروا؟ راح نوجد صوالحي بالخف وراح نروحوا لهذا المكان، يعني فيلا أخرى في واحد المكان مازال ما نعرفوه، مازال ما نكتشفوه، راح نكتشفوه مع بعض إن شاء الله. وجدنا صوالحنا كاع. توكلنا على الله. قلع يودي قلع. كاين امين ورضوان جو ب la moto، جو قبلنا ساعة قبلنا. شاله الدجاج كاين مليك، دجاج بطريق هكذا منه حتى خلاص بهذيك تاع حتى خلاص بهذيك تاع احكم الفهد يا يودي مسكين مطلي. يودي. Yeah, hello. Oh, you bring bread. Thank you so much. بارك الله فيكم. هذا سكري تمر. أوه، السر هذا أجود أنواع التمر. تمر هذا السكري. هشام، كيف الحال؟ جواد. أنا جواد. السلام عليكم، كيف الحال؟ أمين. السلام عليكم. سلام. زكريا. أمين زكريا. جو هذيك درت ال réveil ودرت الشوط بالليل نوض وكاع تصور من بعد عاود ترجع ترقد. اصبحنا واصبح الملك لله. صباح الخير جواد، واش راك؟ لاباس؟ bien صحتك؟ انا في ضيافة عند عائلة حضرميه. ايوه. والبارح امين، البارح جينا. هذيك تهدر فيها ولا؟ جينا البارح واليوم اول ليلة تاعنا. الله يبارك. بكي كاعكم رضوان ما شريتوش الحليب، راح شرا الحليب. واش ما فطور يا ودي، ربي يهديك. بعد بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ياتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. أي في معنى الآية لا تقوم الساعة حتى تطلع الشمس من مغربها، فإذا طلعت ورآها الناس آمنوا أجمعون. فلم ينفعهم إيمانهم ويغلق حينئذ باب التوبة. فكل يوم هو فرصة لنا لنغير كي نتغير. الفيلا هنايا، وكاين هنا jardin كبير، وهنا jardin ثاني من الرول كبير. نديرو جولة صغيرة الداخل نتعرفوا على المكان. يعني هذا المطبخ، شوفوا النظرة تاع ال kitchen تاع المطبخ. تنوض تلقى الكرواسون مساكين جابوه لنا. تاي، اهم شيء التمر السكري من السعوديه. عندنا الصباح، راكم عارفين العزاب يخلوا كاع صوالحهم هاك. نخدموا في الميكرويات تاعنا. كاين ثلاثة youtubeurs هنايا، كاين امين ورياض وانايا. غادي نحط les chaînes تاعهم كاع تحت. وامين كالعادة مع الدرون تاعه لاهي، اللي شاد الدرون تاعه كاع اللي تشوفهم في الفيديو عنده من تاعها دخلونا. ورا زكي، زكي دائما يحوز على الاكل. شو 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 ينقذ نفسه. يعني لما سالنا على الحوت هذا اظن انه جايبه من اليابان. هذا اليوم الثاني هنايا في هذه الفيلا اللي رانا قاعدين فيها، واللي العائلة الحضرميه يعني من اليمن اللي استقبلونا الحمد لله، وهما اللي استقبلونا خطره اللي فاتت في العيد، يعني في العيد اللي عطاونا الفيلا تاعهم. اللي ما شافش ال vlog تاع العيد يروح يشوفه ويشوف الفيلا اللي سكننا فيها، يعني وسط البحر ووسط الجبل، يعني وسط ال lac ووسط الجبل. مجانا ما تقولوش. حبيت نقول فقط شيء اخر، انه سبحان الله قاعد الخير وقاعد الاشياء اللي رانا عايشينهم الحمد لله، يعني استقبلونا في دارهم، عاود استقبلونا هنايا، يعني سبحان الله، يعني قاعد الخير اللي رانا عايشينها في هذه الايام، يعني كل السبب تاعها شو؟ المسجد، يعني المسجد والصلاة، يعني هادو زوج اشياء يعني منهم جا الخير، منهم جا الخير. فلهذا يعني صلاتك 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 هي دائما ديرها هي الاولى، لان الصلاة واش راح تدير لك؟ يعني مش فقط الصلاة من فقط العبادة، راح تخليك تبعد عن المنكرات بزاف، يعني راح تخليك دائما تقول تبغي تفعل شيء ولا تبغي دير حاجة هكا تاع معصية، ولا تتفكر الصلاة، تفكر وقت الصلاة قد تبعدك على هذاك. فما تخلوش الصلاة تهرب لكم، دائما دائما حضنوا عليها. فلهذا واش راح نديرو؟ والله ما على بالي شنو نديرو انا. I'm fine, thank you. يعني شوف ما شاء الله الفيلا هنايا، وهذه كاع المساحة الخضراء يعني تاع الفيلا. عندهم هنا اسطبل صغير فيه 4 خيول شابين. يعني جا وقت الفطور، والجماعة اللي راهم مستضيفين هنا جابوا معنا الفطور العربي. طبق المندي هو طبق يمني تقليدي اشتهر به أهل جنوب الجزيرة العربية، ويعود أصل المندي إلى مدينة حضرموت في اليمن، وقد انتشر في أنحاء شبه الجزيرة العربية وأقطار عربية مختلفة. ما شاء الله. الهربة جاو، وين هربوا لهم؟ وين هربوا لهم؟ وين هربوا؟ واحد لي واحد لي. يعني خرجت من الفيلا هذيك اللي كنا فيها، قلت ندور شوية ب la moto، نحوس هنا نشوف نكتشف المكان. فلقيت هذا قال لي واش راك باغي؟ قلت له راني ندور. فقال لي انا رايح farming، قال لي تروح معايا؟ قلت له okay let's go. ورانا هنا في المزرعة. ها؟ For free, right? This traditional rice. Traditional. يعني طريقة تقليدية. Process, not traditional rice. Traditional. Process, okay. الطريقة التقليدية لنزع ال rice، يعني هذه هي الطريقة التقليدية. Hello bro, I don't know. نكتشفوها. Component of them. Oh. This is make my job easy. Yeah. Jump. Jump. Not using machine, only manual. Human need. شوف كيفاش. This is the rice, right? Yeah. يقلعوا ال rice كيما هكا، هذه هي الطريقة التقليدية، يعني يضربوه على الآخر. Nice, very nice. If you open this. Very nice, huh? والله لا nice. If you open this. It's a rice pulp. Ah, inside there is Yeah. rice. Okay. You need a two process again to take a rice, a pure rice. So, it's a rice. يعني على حبة ال rice. Orange fruit? Okay, let's go. Balinese language. Balinese language. Yeah. In a national, you have a Bahasa Indonesia. Okay. And international, you use a English. شو لغة الاندونيسيين هي الباهاسا، لكن بالي عندهم لغة spéciale تاعهم، يعني الاندونيسيين ما يفهموش عليهم. Three language. Balinese for basic, Indonesia for junior, and English for high. For high. سما قال لك يكون عندك ثلاثة تاع ال language. بدينا نشوفوا تشينا وراح دينا ليها. اوه This pipi. What you have? Oh, egg. Chicken egg. This is organic food. This one, this one. Organic? This one. Okay. This one Oh, this one. Already yellow. هني ال farm تاعه عطاني تشينا، قال لي قلع ال banane. والله يعني قال لي free، قال لي زعما ندير لك guide free، زعما مجانا. وهذه هي من واحدة من الاشياء دائما نقولها لكم، باللي باغي نوريكم انه وراء هذه الكلمة تاع free ولا مجانا، انه كاين ناس تاع خير، كاين قلوب هكا. مش عارف انا كيما هذا السيد القاني ما يعرفنيش، دخلني ال farm تاعه، راني ناكل في تشينا مجانا يعني. What is this? Guava. Guava. Yeah, عرفتها عرفتها. I'm prepare food for my cow. إن راه يحضر في الطعام للبقرة تاعه. Speak English too. Speak with you. Hot today, huh? I leave my motorbike too. This is my father motorbike. Father motorbike. Okay. ما moto تاع بوه. Amuni dangin ini. يعني هذا النوع من الشجر سموه bambu suling، ويخدموا به اشياء تاع الموسيقى، المزامير وهذيك الاشياء. ورانا يعني خلينا la moto لهيه parce que الطريق ضيقه بزاف وما على باليش وراه داينا. يعني جينا هنا غير باش نطعموا هادو ال cow البقر. You don't know me and you host me in your farm and you bring me here to see the cow and to see the tree coffee, so I really appreciate that. Thank you so much. That's no worries. But why you help me and you don't know me? Just it's a question, man. Because you just find me in the street, right? Yeah. I think you're confused. Yeah. So I need to you help should you. To show me the It's like that. It's natural. It's natural. Oh, subhanallah, subhanallah. Thank you so much. I know you're Muslim. Yeah. But we live in one earth. Exactly. يا سبحان الله. يعني ما قلتلهش كاع بلي انا مسلم، هو قال لي وحده، قال لي بصح نعيشوا في ارض واحدة. يعني هذا وين قال لي حتى عاونني وجابني هنا. What you mean by natural? Natural. Just my instinct, like. Yeah, oh, inside of you. سبحان الله، سبحان الله. قال لي حاجة داخل فيا، زعما كاع فينا هذه تاع نعاونوا بعضنا البعض. Only for farming and This is house for farming. Yeah. Okay, and this is all tree for coffee. يعني سبحان الله أول مرة. From there? Yeah. Until there. Okay, سبحان الله هادو كاع أشجار تاع قهوة. أول مرة نكتشف هذه الأشياء. شوفوا هذه. والقهوة الداخل يعني تقلعها، يعني هذا الشكل تاعها من الداخل القهوة. So much for your help. I really appreciate it. Thank you so much. Bye bro. Bye bye. راح نولو لأنه الوقت تأخر، يعني راح نرجعوا لتشانغو. Yes bro. Safe riding. Okay, thank you. قال لي تسوق بالعقل. يلا. الشعر طالع للسما. سمحوا لي، يقول لك انه في السفر لو ما تعرفتش على واحد ولا ما اخذتش numéro تاع واحد ولا مش عارف ما تحدثش مع واحد ولا كانك لم تسافر. يعني هذه من الاشياء المهمة في السفر، انك تعرف على ناس اخرين، ثقافة اخرى، عقلية كاع اخرى، والاهم انه ال lifestyle، يعني حياة يومية مختلفة تماما على تاعنا. فهذاك الاختلاف يخليك تتقبل بزاف اشياء وتفهم بزاف اشياء. انا نتمنى انه هادو الفيديوهات يعني يوصلوا لكم ولو فكرة بسيطه، يعني في بيوتكم يوصلوا لكم انه فكرة كيفاش التعايش، كيفاش نتفاهموا مع، يعني شتو قال لي انه عرفتك بلي انه مسلم وانا هندوسي ورانا نعيش في ارض واحدة والسلام عليكم. فيلا حان وقت الرحيل، وانا والفت هنا، والفت. والفنا اخويا. والفت ها؟ مش قادر نخرج والله، غير ربي معاهم rich people، والله غير ربي معاهم. رفد cartable وهي. بزاف بزاف، ما نقدرش انا شنو هي، يعياو بزاف. بابلو بابلو بابلو. اصبح واصبح الملك علينا. بصح علاش نشوف لازم نشوف الكاميرا. شوف هذا اصبح واصبح الملك علينا. من الاخر هاي ليك la chaîne تاعي هنا subscribe. اصبحنا واصبح الملك. ما نعرفش عربية انايا، ما نعرفش. la chaîne تاعي راهي تحتها، روحوا subscribe. ديروا هذوك الصوالح كامل. باش تشوفوا الاجواء اللي انا نعيشوها بعدسه اخرى وصوالح اخرين قاعد تشوفوهم. سوني. سوني video maker. اسمح لي خوتي، باين سقسيكم وانا الخير هذا كاع نروح نخليه، والمزرعه تاعي والفواكه والاسطبل والخيول المسومة. مع اللقاء، الى اللقاء. هذا هو حالنا، لا نثبت على مكان. دمتم في رعاية الله وحفظه. اي let's go الى مغامرة اخرى، ما نحبسوش كاع. وفي الاخير عيش دايما يومك بكل طاقة ايجابية وحب، وخلي دايما احلامك وطموحاتك تعانق السماء، ولا ترضى بالقليل. تواضع في كل شيء الا حلمك. سلام. شكرا على وقتك اللي اعطيته لي في مشاهدة هذا الفيديو. ما تنساش تدعمني على وسائل التواصل الاجتماعي، صفحة الفيسبوك والانستغرام. سلام.